السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم في فيديو جديد. النهارده رايحين نلعب اير سوفت. اللي ما يعرفش ايه هي اير سوفت، اير سوفت دي عاملة زي البنت بول، بس فرق السلاح بيكون مختلف. يعني في البنت بول بيكون كور الوان، ده اعتقد السلاح بيكون والطلقات بتاعته بتكون مختلفة. ولكن اللي ما يعرفش ايه اصلا البنت بول والاير سوفت، فهي لعبة بتكون زي اكنك في حرب بالظبط. فرق ان بيكون السلاح طبعا مش طلقات حية، بيبقى خرز او كور الوان او كده. قبل ما نبدأ الفيديو دلوقتي انزلوا على طول اعملوا سبسكرايب عشان يوصلكم كل جديد، وفعلوا الجرس عشان يطلع لكم ان انا نزلت فيديو. ولو الفيديو عجبكم ما تنسوش تعملوا لايك، ويلا بينا. معانا النهارده يا جماعه عبده بدوي، هو اللي واخدنا الاير سوفت. لو حد حابب ان هو لو هو في اسطنبول وحابب ان هو يروح حاجه زي كده، هسيب ارقام التواصل بتاعته تحت، تقدروا تتواصلوا معاه. كمان عبده من اكتر الناس اللي تقدر تفيدكم هنا في الدراسه، بالذات التقديم على الجامعات الخاصه. فلو حد عنده اي حاجه يقدر يكلم. ومازن الحكومي حبيبي جامعات حكوميه هنا، يعني مش حارمينكم من حاجه. ما ترحب بالناس يا عبد والله. هروح اقول ايه يا عم؟ اقول له عايز افطر. يا عم جعان. وانا عايز افطر انا كمان والله. ما عشان يبقى عندنا طاقه نموت في البيت. احنا دلوقتي وصلنا، دخلنا في الطرف الاسيوي. المكان في الطرف الاسيوي، احنا في اسطنبول في طرف اسيوي وطرف اوروبي. يعني طرف في اوروبا، جزء منها في اوروبا وجزء في اسيا. نخش في الموضوع على طول، نخش في الموضوع. فاضل دقيقتين 3 ونوصل، فخليكم معانا. واللي لسه ما عملش لايك ينزل يعمل لايك دلوقتي حالا، والسبسكرايب. سبسكرايب. هنا كده وصلنا، داخلين المكان اهوت زي ما انتم شايفين، كأننا او هي غابة تقريبا. غابة صح؟ دلوقتي داخلين نلعب ايه؟ يعني اشرح لنا اللعبة كده عبارة عن ايه؟ هي اير سوفت. ممكن اقرب حاجه ليها معروفه عند الناس البنت بول. السلاح بيبقى عباره عن خرز. هي جات الفكره كلها من التدريبات في امريكا. كان الجنود بيتدربوا، فالاحسن ان هم بدل ما بيتدربوا بليزر او حاجه زي كده بيتدربوا بالاير سوفت. هو نفس السلاح، نفس وزن السلاح الحقيقي بالظبط. حتى في اللي هو الرياكشن، اللي هو البلو باك الرياكشن بتاع السلاح الحقيقي. ايوه. فبيتدربوا بيه. وبعد كده اتنقلت ان هي بقت لعبه، بدات في اليابان وبعد كده اتطورت، موجوده في اوروبا. واعتقد الدولتين الوحيدين اللي موجود فيهم ومسموح بيهم هي الكويت ودبي. ممنوعه في السعوديه، ولحد دلوقتي مصر يعني ما فيهاش. بس فيها بنت بول صح؟ ومصر فيها اير سوفت بس على خفيف، بيتعمل تجربات شخصيه مع بعض. ايوه، يعني هنخربها النهارده ان شاء الله. هنخربها. يلا. احنا دلوقتي بنلبس اللبس الجامد بتاعنا. احنا دلوقتي وصلنا المكان، هندخل دلوقتي الغابة. لبسنا اللبس وظبطنا كل حاجة والأسلحة جاهزة، كل حاجة تمام. ان شاء الله هيبقى يوم جامد. ما تقفلش الفيديو وخليك معايا. يلا بينا. اشرح لنا هنعمل ايه النهارده يا عبد. يا عمنا احنا دلوقتي هنتقسم
تيمين. هو في تيم هياخد البنط الازرق وتيم هياخد البنط الابيض. تمام. ايوه هنروح التيم الاول هيخش ياخد المكان من فوق. هو في مكان في الغابه كله هياخد المكان ايه اللي هو فوق. بعد ما يقعدوا في اماكنهم بعد كده التيم بي ده اللي داخل يهاجم على مكانه. بيكون في علم في النص. يعني في تيم حارس لمكان وفي تيم تاني بيحاول يخترق المكان ده كل مره اللي هو بيبقى مكان جوه. هتشوفوا دلوقتي لما تخش ازاي عاملين هو دوشم وكده. بتخش تاخد العلم. اول لما بتلمس العلم بس كده هو الفريق خسر. مش لازم تاخده وترجع. لا مش لازم تاخده وترجع. مش زي البنت بول. هم لو قتلوا كل اللي جايين الفريق التاني اتقتل كله قبل ما ياخدوا العلم فهم كده اللي معاهم العلم هم اللي ازاي تتقتل. ايوه كده هتحس بالطلقه. لو حد جت فيه طلقه وما طلعش مش هتلعب تاني هنا. احنا خلاص داخلين كمان شويه اهو. الناس اللي هنلعب معاهم اهم. والله يا كأنك يعني في منطقه عسكريه يعني. كأنك في حرب داخل حرب بجد. احنا الفريق الاحمر. انا قاعد متحاصر هنا. قناص واقف مستنيني اطلع. لو طلعت هينشني. مش عارف هطلع ازاي. عمال يضرب عليا. مستنيني اطلع من ورا الشجرة. مستنيني. ربنا يستر. انا ضربت في وشي وطلعت دلوقتي. المفروض شوية وبنبدأ جيم جديد. المرة دي احنا كنا بنهجم عليهم. المرة الجاية هم اللي هيهجموا علينا. زي ما انتم شايفين ان اجواء يعني اثاره ورعب واكنك فعلا في حرب حقيقيه. انا مش عارف يعني لو انت مثلا في حرب حقيقيه وطلقه من الطلقات دي يعني جت فيك مش عارف هتعمل ايه. يعني موضوع خطر جدا. تخيل تبقى في وسط معمعة زي دي ويجي فيك طلقه. يعني احنا دلوقتي خلصنا الجوله الاولى وخدنا استراحه هناكل فيها وبعد كده هنرجع تاني نلعب تاني. وانا دلوقتي هروح اكل انا كمان وبعد كده نروح نكمل لعب. يلا بينا. بدأنا الجولة الثانية. احنا اللي علينا الهجوم المرة دي. داخلين سحابين. لو شافونا هينفخونا. يلا بينا. احنا كده خلصنا اليوم خلاص. الساعة دلوقتي 5. بقالنا هنا من الساعة 8 الصبح. بصراحة اليوم كان جميل جدا وتجربة جميلة وإن شاء الله أكررها. هختم الفيديو هنا. لو لسه ما عملتش سبسكرايب انزل دلوقتي اعمل سبسكرايب عشان تدعمني عشان أتشجع إن أنا أستمر وأنا أعمل فيديوهات جديدة. ولو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك والسلام عليكم.